السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. دونك في الفيديو اللي فات شفنا حكاية الديفازاج وقلنا اللي كي يظل عندنا دي سينيو سينوزويدال وايزوكرون، باغ اكزومبل ايكغيك 1 دي تي و ايكغيك 2 دي تي. دونك الديفازاج ما بين الايكغيك 2 دي تي والايكغيك 1 دي تي هو لا ديفيرونس انتر لي فاز انيسيال، دونك دلتا في ايكال في 2 في 1. واضح؟ باهي، في الفيديو هذا باش نشوفوا تاني نقولوا دي سينيو سون اون كونكوردونونس دو فاز والا اون فاز. اوكي باهي، وقت اللي يكون عندي دي سينيو سينوزويدال وايزوكرون، باغ اكزومبل ايكغيك 1 دي تي و ايكغيك 2 دي تي، ويكون الديفازاج ما بيناتهم دلتا في اللي هو ايكال في 2 مون في 1، وقت اللي يكون ايكال 0 راديون ساعتها نقول اللي ايكغيك 1 دي تي اي ايكغيك 2 دي تي سون اون فاز. واضح؟ دونك وقت اللي يكون عندي دي سينيو يكون الديفازاج ما بيناتهم دلتا في ايكال 0 راديون ساعتها نقول سون اون فاز. اوكي باهي، خلينا نشوف كيفاش تكون الريبريزونتاسيون تاع الايكغيك 1 دي تي والايكغيك 2 دي تي. وقت اللي يكون عندي دي سينيو اون فاز الريبريزونتاسيون تاعهم باش تكون كيما هكا. الحكايه المهمه اللي لاحظها نيكاتي اللي لي دي سينيو هذوما دونك باش يكونوا في الماكسيموم مع بعض، دونك في نفس الانستون تي يوصلوا للمينيموم كيف في نفس الانستون تي. اوكي دونك اذا كان الايكغيك 1 دي تي مثلا ناخذ هذه الايكغيك 1 دي تي، دونك هذه الايكغيك 1 دي تي باش ناخذ هذه هي الايكغيك دي تي. دونك وقت اللي تكون ايكغيك 1 دي تي في الماكس الايكغيك 1 دي تي حتى هي باش تكون في الماكس. اوكي كيف في المين، اذا كان الايكغيك 1 دي تي في المين الايكغيك دي تي حتى هي راهي في المين. واضح؟ دونك لي دي سينيو هذوما يوصلوا للماكسيموم مع بعضهم في نفس الانستون تي ويوصلوا للمينيموم مع بعضهم في نفس الانستون تي. هاك علاش هني كي نقولوا اللي عندنا ان ديكالاج اورير دلتا تي ايكال ا 0 سكوند. اوكي باهي، شنو هو الديكالاج اورير؟ الديكالاج اورير نفهموه كيما هكا. دونك نختار ماكس نتاع واحده من لي دي سينيو، فور اكزومبل اخترت الماكس نتاع الايكغيك 1 دي تي. واضح؟ دونك هذا الماكس. باهي، خلينا نشوف اول ماكس بعد الماكس اللي اخترته اما يكون نتاع الايكغيك دي تي. اوكي دونك انا هو اول ماكس من لانستون هذه من لانستون تي اما يكون نتاع الايكغيك دي تي. اول ماكس هو الماكس هذا. اوكي دونك هكا علاش راني كاتب بما انهم يصيروا في نفس لانستون تي دونك نقولوا اللي الديكالاج اورير ايكال 0 سكوند. واضح؟ باهي، بار اكزومبل اذا كان جاي الماكسيموم نتاع الايكغيك دي تي هنا. اوكي دونك اذا كان يجي الماكس نتاع الايكغيك دي تي دونك يجي هنا كاتب. واضح؟ دونك هنا كاتب باش يجي الماكس، دونك الكوربه نتاع الايكغيك دي تي باش تكون كيما هكا. الديكالاج اورير دونك هو الوقت اللي ما بين لانستون هذه دونك اللي اخترت فيها الماكس تاع الايكغيك 1 دي تي، دونك اول ماكس بعد الماكس اللي اخترته بعد لانستون هذه نتاع الايكغيك دي تي، اول ماكس هو باش يجي هنا كاتب. دونك هكا علاش هنا كاتب هاو الديكالاج اورير. دونك هذا الديكالاج اورير. واضح؟ دونك باش نعرف الديكالاج اورير نختار ان ماكسيموم نتاع واحده من لي دو كورب، باغ اكزومبل هيك اخترت الماكس نتاع الايكغيك 1 دي تي ونختار اول ماكس بعد لانستون هذه نتاع الايكغيك دي تي. واضح؟ دونك الوقت اللي ما بين تي بريم اللي باش نلقى فيها الماكس نتاع الايكغيك دي تي اول ماكس وما بين لانستون تي هذه هذاك هو الديكالاج اورير. فهمنا؟ باهي، خليني نفسخ الحكايه هذه. باهي، دونك نيكاتي ولات عندنا حكايه الديكالاج اورير. مي نيكاتي ما ظهرش الديفازاج، مي ثم حكايه مهمه برشا لازمنا نعرفها ما بين الديفازاج دونك والديكالاج اورير. اللي اذا كان عندنا ديفازاج دلتا في اللي هو في 2 مون في 1 دونك ايكال 0 راديون، راهو الديكالاج اورير دلتا تي ايكال 0 سكوند ايكيفالون اللي لي ديستنيو ايكغيك 1 دي تي اي ايكغيك دي تي سون اون فاز. فهمنا؟ اش معناه الكلام هذا؟ معناها اذا كان عندي الديفازاج دونك في 2 مون في 1 ايكال 0 راديون، راهو عندي الديكالاج اورير دلتا تي ايكال 0 سكوند، معناها لي دو كورب هذوما باش يكونوا في الماكس مع بعضهم في نفس الانستون تي وباش يكونوا في المين مع بعضهم في نفس الانستون تي. وراهو عندي زاد الايكغيك 1 دي تي والايكغيك دي تي سون اون فاز. فهمنا؟ معناها اذا كان عندي واحده من هذوما ثلاثه دونك اذا كان عندي واحده من هذوما ثلاثه راهو عندي زوج الاخرين ديريكتومون. فهمنا؟ بار اكزومبل اذا كان لقيت الديكالاج اورير دونك خرجت الديكالاج اورير من لي دي كورب هذوما دونك لقيت ايكال 0 سكوند. يعني كي نستنتج حاجتين، نستنتج الحاجه الاولى اللي دلتا في دونك ايكال في 2 مون في 1 راهي ايكال 0 راديون، هذه الحكايه الاولى. الحكايه الثانيه اللي نخرج بها اللي الايكغيك 1 دي تي والايكغيك دي تي سون اون فاز. فهمنا؟ باهي، قلنا هذيك ما ظهرتش حكايه الديفازاج،
ما وين يظهر الديفازاج؟ الديفازاج يظهر في ريبريزونتاسيون دو فرينيل. باهي اذا كان نعملوا ريبير هنيك ونعملوا ريبريزونتاسيون دو فرينيل تاع الاي 1 دي تي والاي دي دي تي. دونك خلينا نعملوا ريبير اول حاجه. دونك هذا الريبير نتاعي. باهي خلينا نقولوا ان ريبريزونتاسيون دو فرينيل نتاع الاي 1 دي تي دونك هي ان فيكتور في 1 اللي باش يكون دي فالور V1 égale Y1 max و l'angle OX V1 دونك باش تكون كونغري في 1 موديلو دي بي. واضح؟ باهي الريبريزونتاسيون دي فرينيل نتاع Y دي دي تي دونك باش تكون ان فيكتور V2 دي فالور égale Y2 max دونك هذه الفالور و l'angle OX V2 دونك باش تكون كونغري في 2 موديلو دي بي. واضح؟ باهي خلينا اول حاجه نعملوا الدروات دونك اللي تعمل ان انجل في 1 افيك لكس او اكس. اوكي دونك لونجل اللي باش يكون عليه الفيكتور في 1. دونك بار اكزومبل هذه لونجل في 1 وهذه الدروات اللي باش يكون عليها الفيكتور في 1. باهي تنرسم الفي 1. دونك هذا الفيكتور في 1 نتاعي. باهي ني عندي الديفازاج دلتا في ايكال في 2 موان في 1 دونك باش يكون كونغري ا 0 موديلو دي بي. باهي اش معناه؟ معناها الفي 2 باش تكون كونغري ا في 1 موديلو دي بي. معناها لونجل في 2 ما بين لاكس او اكس والفيكتور في 2 باش تكون هي نفسها لونجل في 1. واضح؟ دونك هاك علاش هنيكات الفي 2 حتى هو باش يكون على نفس الدروات. دونك بار اكزومبل باش نعمل هنيكات الفي 2 دونك هذا الفيكتور في 2. واضح؟ دونك هذه ريبريزونتاسيون دو فرينيل تاع دي سينيو اون فاز. فهمنا؟ باهي ثم حكايتين مهمين يلزمنا هنيكات نعرفوهم. في ريبريزونتاسيون دو فرينيل ديما اذا كان عندي دي سينيو اون فاز راهم باش يكونوا على نفس الدروات في نفس السونس. اوكي كيما هنيكات عندنا الفي 1 والفي 2 دونك اذا كان عندي دي سينيو سون اون فاز راهم باش يكونوا على نفس الدروات وباش يكونوا في نفس السونس. واضح؟ باهي دونك هذا في ريبريزونتاسيون دو فرينيل. بالنسبه للكورب دونك باش يكونوا في الماكس مع بعضها في نفس الانستون تي. على الاي 1 دي تي والاي دي دي تي الزوز باش يكونوا في الماكس في نفس الانستون تي كيما عندنا هنيكاتي وباش يكونوا في المين في نفس الانستون تي. واضح؟ وما ننسوش الحكايه هذه دونك اذا كان عندي ديفازاج دلتا في ايكال في 2 موان في 1 ايكال 0 راديون راه عندي ديكالاج اورير دلتا تي ايكال 0 سكوند وعندي الاي 1 دي تي والاي دي دي تي سون اون فاز. فهمنا؟ واي حكايه من هذوما الثلاثه دونك ديريكتومون تعطيني زوز الاخرين. واضح؟ دونك ان شاء الله تكون واضحه حكايه لي سينيو اون فاز ونكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي.